إذا أولا الدالة جي معرفة على المجال زيرو بليس لانفيني. جي دو إكس كتساوي إكس كاري ناقص إكس ناقص إلين دو إكس. نمشيو للسؤال واحد ألف. تحقق أن جوج إكس كاري موان إكس موان زان كتساوي جوج إكس زائد واحد عامل لإكس ناقص واحد. إذا بكل بساطة نحاولو ننطلقو من وحدة فيهم ونوصلو للثانية. إذا أسهل ما يمكن هو ننطلق من هادي ونوصل لهادي، وهكذا نكون قد تحققت. إذا ناخدو عندنا جوج إكس زائد واحد عامل لإكس ناقص واحد. نديرو النشر ديال هاد الأعداد تساوي جوج إكس أو كاري ناقص جوج إكس، يعني جوج إكس في إكس هي جوج إكس أو كاري، جوج إكس في ناقص واحد هي ناقص جوج إكس، واحد مضروب في إكس اللي هي إكس، واحد في ناقص واحد اللي هي ناقص واحد. إذا تساوي جوج إكس كاري ناقص جوج إكس زائد إكس اللي هي ناقص إكس ناقص واحد. وهكذا نكونو تحققنا. إذا جوج إكس أس اثنان ناقص إكس ناقص واحد كتساوي بصح اللي هي جوج إكس زائد واحد عامل لإكس ناقص واحد. إذا السؤال الأول ديال تحقق سؤال عادي. إذا السؤال واحد باء، عفوا اللي خدمنا السؤال واحد ألف. إذا السؤال واحد باء بين أن جي بريم دو إكس كتساوي اللي هي جوج إكس أس اثنان ناقص إكس ناقص واحد على إكس. إذا بغينا نبينو الاشتقاق ديال جي دو إكس كيساوينا هاد العدد. إذا كنطلقو من لدينا جي دو إكس تساوي اللي هي إكس أس اثنان ناقص إكس الدالة ديالنا في المعطيات إلين دو إكس. إذا جي بريم دو إكس تساوي الاشتقاق ديال إكس أس اثنان اللي هي جوج، الاشتقاق ديالها هي جوج إكس، إكس الاشتقاق ديالها هو واحد ناقص والاشتقاق ديال إلين دو إكس اللي هي واحد على إكس تساوي. نحاول نوحد المقامات. المقام موحد بطبيعة الحال هو إكس. إذا عندنا إكس هي جوج إكس أس اثنان ناقص إكس ناقص واحد. بالتالي جي بريم دو إكس تساوي جي بريم دو إكس كتساوي لنا العدد ديالنا اللي هو زوج إكس أس اثنان ناقص إكس ناقص واحد على إكس. وصلنا ليها كما مطلوب منا في السؤال. شو السؤال الموالي؟ أو لا مازال في نفس السؤال غنستنتج أن الدالة جي تناقصية. إذا نديرو دراسة إشارة جي بريم دو إكس. عندنا جي بريم دو إكس كتساوي في الكتابة ديالنا صيغة أخرى اللي هي عندنا جوج إكس أس اثنان ناقص إكس ناقص واحد. سبقنا وبيناها باللي هي جوج إكس أس اثنان ناقص إكس ناقص واحد كتساوي هي جوج إكس زائد واحد عامل إكس ناقص واحد. إذا غنعوضوها بالقيمة ديالها اللي هي كالتالي. غتولي لنا هنا جوج إكس زائد واحد عامل لإكس ناقص واحد على إكس. إذا ندير جدول الإشارة. إذا نحاول ندير جدول التغيرات. يعني كيبان لي جدول التغيرات هو أسهل طريقة ممكن نديرها في هاد الحالة هادي. إذا إكس معنا هنا إكس أكبر من زيرو لكل إكس ينتمي إلى المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني، يعني عدد موجب.
كذلك جوج إكس زائد واحد أكبر من أكبر من زيرو لكل إكس ينتمي إلى المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني. إذن الإشارة هنا ديال اف بريم دو إكس هي إشارة إكس ناقص واحد. إذن إكس ناقص واحد هي اللي غتحكم لي في الإشارة. ندير إكس ناقص واحد هنا. زيرو مجموع التعريف بليس لانفيني. مزيان. هنا اف بريم دو جي بريم دو إكس، وكذلك غنحاول ندير في الكاز الآخر جي دو إكس. إذن إكس ناقص واحد كتنعدم عندنا في العدد واحد زيرو، هنا زيرو. إشارة أ اللي هي موجبة، إذن هنا سالبة، كذلك موجب سالب، مع العلم أن الدالة غير معرفة في الزيرو. إذن تناقصية تزايدية. الصورة ديال العدد واحد نحسبها. إذن الصورة ديال العدد واحد اللي هي زيرو. إذن من خلال جدول التغيرات جي دو إكس تناقصية على المجال زيرو واحد، جي دو إكس تزايدية على المجال واحد جيسكا بليس لانفيني. إذن بينت بلي دالة تناقصية على المجال زيرو واحد وعلى المجال واحد بليس لانفيني. إذن استنتج أن جي تناقصية على المجال زيرو واحد وتزايدية على المجال واحد بليس لانفيني. إذن دراسة إشارة جي بريم دو إكس. إذا خصنا نديرو الدراسة ديال جي بريم دو إكس. حنا لدينا جي بريم دو إكس كتساوي هي جوج إكس أس اثنان ناقص إكس ناقص واحد على إكس تساوي إكس، وهذه سبقنا وبيناها في السؤال الأول اللي هي كتساوي جوج إكس زائد واحد عامل لإكس ناقص واحد. هذه سؤال واحد ألف، يعني تحققنا منها. إذن من بعد ما درنا التعميل نمشيو نديرو عندنا هنا أول واحد عندنا إكس أكبر من زيرو. إكس أكبر من زيرو مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال زيرو بليس لانفيني، يعني موجب دائما. عندنا كذلك جوج إكس زائد واحد أكبر قطعا من زيرو مهما يكون إكس ينتمي إلى المجال زيرو بليس لانفيني. إذن من خلال هذا إذن إشارة جي بريم دو إكس هي إشارة إكس ناقص واحد. مزيان. إذن من بعد شكون اللي غيتحكم لنا في الإشارة هو إكس ناقص واحد. ناخدو الحالة الأولى. إذا كان إكس ينتمي إلى المجال واحد بليس لانفيني نقسمو المجال، يعني إكس أكبر من واحد أو تساوي. إذن إكس ناقص واحد أكبر من أو تساوي زيرو. إذن جي بريم دو إكس أكبر من أو تساوي زيرو، ومنه فإن جي دو إكس تزايدية على المجال واحد بليس لانفيني. شو الحالة الثانية؟ إذا كان
إكس ينتمي إلى المجال اللي هو 0 1، يعني إكس أصغر من أو يساوي 1، أي إكس ناقص 1 أصغر من أو يساوي 0. ومنه فإن جي بريم دو إكس أصغر من أو يساوي 0. إذن جي دو إكس تناقصية على المجال 0 1. هكذا نكونو بينا تناقصية وكذلك تزايدية. في السؤال جوج، إذن بين أن جي دو إكس أكبر من أو يساوي 0 على المجال اللي هو 0 بلس لانفيني. إذن بغينا نبينو بلي جي دو إكس أكبر من أو يساوي 0 على المجال 0 بلس لانفيني. حنا عندنا من خلال السؤال ما سبق، عندنا جي دو إكس تناقصية على المجال 0 1، و جي دو إكس تزايدية على المجال اللي هو 1 بلس لانفيني. إذا تناقصية على المجال 0 1 وتزايدية على المجال 1 بلس لانفيني. إذا جي دو إكس تقبل قيمة دنيا عند العدد 1. هذا اش كيعني؟ يعني بلي جي دو إكس أكبر من أو يساوي جي ديال العدد 1. ومنه فإن جي دو إكس أكبر من أو يساوي، ولا حسبنا جي ديال 1 غنصيبوها هي 0. وهكذا نكونو بينا أن جي دو إكس أكبر من أو يساوي العدد 0. إذا نمشيو عندنا الجزء الثاني، الدالة إف معرفة على المجال 0 بلس لانفيني بما يلي: إف دو إكس كتساوي إكس أس 2 ناقص 1 ناقص إلين دو إكس الكل أو كاري. سؤال 1 ألف بين أن ليميت دو إكس تنفيغ 0 إكس أكبر من 0 إف دو إكس إيكالا موان زان، ثم أول النتيجة هندسيا. إذا خصنا نحسبو النهاية ديال إكس تؤول إلى 0 على اليمين ديال إف دو إكس، ونعوضو الدالة بالقيمة ديالها اللي هي ناقص 1 ناقص إلين دو إكس الكل أس 2. إذا إلا خدينا كل جزء نحاولو نقسمو كل جزء على حدة ومن بعد نتحكمو فيهم. إذا إلا خدينا كل جزء عندنا ليميت دو إكس تنفيغ 0 بلس ديال إكس أس 2 ناقص 1، هادي اش كتساوي لنا؟ غنعوضو هنا بزيرو، عطيني هي زيرو، دونك اش غتعطيني؟ العدد ناقص 1. إلا خدينا ليميت دو إكس تنفيغ 0 بلس ديال الإلين ديال إكس، هادي كخاصية كتعطيني هي موال لانفيني. يعني شنو كتعني هادي؟ إلا خدينا ليميت دو إكس تنفيغ 0 بلس ديال الإلين دو إكس أس 2، يعني هادشي كامل أس 2، دونك هي موال لانفيني أس 2 اللي غتعطيني هي بليس لانفيني. إذا ليميت دو إكس تنفيغ 0 بلس ديال إف دو إكس كتساوي موال لانفيني. لماذا؟ أنا غنشوف معاه هنا بليس لانفيني، غتجيني هادي هي بليس لانفيني، ولكن مع الطلاقة مع هاد الناقص غتعطيني هي موال لانفيني. وعندنا هنا ناقص 1 موال لانفيني، بطبيعة الحال هي موال لانفيني. إذا تأويل
الهندسي، التأويل الهندسي ديال النتيجة المحصل عليها. إذا حنا بما أن limite de x tend vers 0 plus ديال f de x égale à moins l'infini. إذا سي دو اف أو منحنى الدالة اف يقبل مقارب عمودي على يمين زيرو. معادلته إلا بغيت تكتبوها هي إكس كتساوي زيرو. إذا السؤال واحد باء بين أن الليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي لنا هي بليس لانفيني. إذا الليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس كاري موان زان موان إلين دو إكس الكل أو كاري هنا. إذا هنا إلا جينا عوضنا بصفة مباشرة ليميت بليس لانفيني هي بليس لانفيني، تلاقى مع الناقصة اللي هي موال لانفيني، وهنا بليس لانفيني. إذا موال لانفيني بليس لانفيني شكل غير محدد. إذا خصني نقلب لها على شي طريقة مناسبة باش يمكن لي نخرجها. أول طريقة اللي تبان لي مناسبة أكثر هي نستعمل التعميل. درت ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني، نحاول نعمل بإكس كاغي هنا، شنو تبقى لنا هي واحد ناقص واحد على إكس أس اثنان ناقص إلين دو إكس أس اثنان على إكس أس اثنان. يعني اللي ما عندوش كنقسم عليه، عملت بإكس أس اثنان، اللي ما عندوش إكس أس اثنان كنقسم عليه. بمعنى غتعطينا هي ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس أس اثنان عامل لواحد ناقص واحد على إكس أس اثنان ناقص، هنا غندير هي الإلين دو إكس على إكس الكل كاري. فوالا. إذا نحاول نجمع كلشي داخل مربع أو داخل أس اثنان. إذا إلا خدينا هادي هي بليس لانفيني، هادي زيرو عدد على ما لا نهاية هي زيرو، وهادي كخاصية اللي هي زيرو. إذا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي هي بليس لانفيني. عاود بليس لانفيني زيرو زيرو، دونك شغيبقى لنا واحد في بليس لانفيني اللي هي بليس لانفيني. إذا دا من بعد ما بينا ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني دو إف دو إكس كتساوي بليس لانفيني، نبين أن ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس كذلك كتساوي بليس لانفيني. إذا نحاولو نعوضو إف دو إكس بالقيمة ديالها بليس لانفيني. هنا نحاول ندير بواحد الطريقة هادي باش كتجيني شوية كتابة سهلة. لا إكس كندير هي واحد على إكس هنا. إذا ناخد إف دو إكس نعوضها التعميل ديالها اللي درتو من قبل بلا ما نعاود نفس الخدمة. دونك هي واحد ناقص واحد على إكس أس اثنان ناقص إلين دو إكس على إكس الكل أس اثنان. إذا كنولي نحاول نشتغل غير بهادي نفسها النيت، يعني ما نعاودش نفس التعميل أولا نفس جوج المرات باش ما نضيعش الوقت. دونك غنحاول نختزل إكس مع إكس. إذا شنو غتبقى ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إكس عامل واحد ناقص واحد على إكس أس اثنان ناقص إلين دو إكس على إكس الكل أس اثنان. فوالا القوس ديالي بهاد الشكل، يعني الكتابة النهائية. إذا بنفس الطريقة عندنا بليس لانفيني، إلا خدينا هذا هو زيرو وهذا هو زيرو، ومنه فإن ليميت دو إكس طون فيغا بليس لانفيني دو إف دو إكس على
إكس كتساوي 0 0. إذا واحد في بليس لانفيني هي بليس لانفيني. إذا السؤال ج: استنتج أن المنحنى يقبل فرعا شلجميا. إذا هذه باينة، السؤال باين. إذا حنا ناخدوها بما أن limite de x tend vers plus l'infini ديال f de x على x كتساوي بليس لانفيني. إذا سي دو اف أو منحنى الدالة اف يقبل فرعا شلجميا تجاه محور أراتيب بجوار بليس لانفيني. وهكذا نكونو بينا أن سي دو اف يقبل فرعا شلجميا. السؤال جوج ألف: بين أن اف بريم دو اكس كتساوي جوج عامل اكس أس 2 ناقص إلين دو اكس على اكس. إذا نحاول نحسب اشتقاق. اف بريم دو اكس كتساوي اكس أو كاري بريم ناقص واحد بريم ناقص إلين دو إكس الكل أس 2 بريم تساوي إكس أس 2 بريم اللي هي جوج إكس، واحد بريم اللي هي زيرو، والإلين دو إكس الكل أس 2 بريم. إذا تعطيني هذه هي ناقص جوج مضروبة في الإلين دو إكس بريم مضروبة في الإلين دو إكس. هذه إذا تساوي إف بريم دو إكس تساوي جوج إكس، نقدر نعمل هنا وهنا بجوج، دونك هي جوج عامل، إذا بقاتنا هنا إكس ناقص اشتقاق ديال إلين دو إكس اللي هي واحد على إكس، إذا بقالنا على شكل إلين دو إكس على إكس تساوي جوج عامل. لو حدت المقامات جينا المقام واحد هو إكس، إكس مضروبة في إكس اللي هي إكس أس 2 ناقص إلين دو إكس. وهكذا نكون بينتها بسهولة. إذن السؤال جوج باء: تحقق أن جي دو إكس على إكس زائد واحد تساوي إكس أس 2 ناقص إلين دو إكس على إكس. إذا بكل بساطة نجي نعوض جي دو إكس بالقيمة ديالها باش نوصل في الأخير لهاد النتيجة هادي. دونك إكس جي دو إكس بطبيعة الحال اللي هي عندي في الجزء الأول من التمرين اللي هي إكس أس 2 ناقص إكس ناقص الإلين دو إكس زائد واحد تساوي، نحاول نوحد المقامات هنا. إذا إلا وحدت المقامات شنو غتعطيني؟ غتعطينا المقام الموحد هو إكس، إذا أتجينا هي إكس كاري ناقص إكس
زائد ناقص لين دو إكس زائد إكس. إذا نحاول نختزل إكس مع إكس تساوي هي إكس أس 2 ناقص لين دو إكس على إكس. وهكذا غنكون بينت بلي جي دو إكس على إكس زائد واحد أو تحققت كتساوي لنا هاد العدد هذا اللي هو لين إكس كاري موا لين دو إكس على إكس. إذا واستنتج أن اف تزايدية على المجال اللي هو 0 بلس لانفيني. لدينا اف دو اكس اف بريم دو اكس كتساوي جوج عامل لإكس أس 2 ناقص لين دو إكس على إكس. يعني اف بريم دو إكس ماذا تساوي؟ زوج. ونشد هاد العدد هذا كامل ونعوضو بالقيمة ديالو اللي هي جوج اللي هي جي دو إكس على إكس زائد واحد. حسب ما سبق يعني الأسئلة اللي سابقة لدينا جي دو إكس أكبر من أو يساوي 0 لكل إكس من 0 بلس لانفيني في الأسئلة اللي سابقة. عندنا كذلك إكس أكبر من 0 لكل إكس من المجال اللي هو 0 بلس لانفيني. يعني اف بريم دو إكس موجب زائد واحد اللي هي موجب نضرب في جوج اللي هي موجب. دونك هادشي كيعني بلي اف بريم دو إكس أكبر من 0 ومنه فإن يعني بلي اف بريم دو إكس أكبر من 0 ومنه فإن اف دي إكس أو الدالة اف تزايدية على المجال 0 بلس لانفيني. إذا السؤال ألف 3 ألف بين أن إكريك كتساوي جوج إكس ناقص جوج هي المعادلة الديكارتية للمستقيم تي المماس للمنحنى سي في النقطة أ ذات الإحداثيات واحد جوج. إذا إكريك العلاقة ديالها كتساوي إف بخيم ديال العدد واحد اللي هو الأفصول عامل لإكس ناقص واحد زائد اف دو واحد الصورة ديال واحد. إلا حسبنا الصورة ديال واحد في المشتقة غتعطينا هي جوج. دونك إكس ناقص واحد والصورة ديال واحد اللي هي زيرو. إذا إكريك كتساوي جوج نشرو هذا تجينا هي جوج إكس ناقص جوج. وهكذا غنكونو بينا بلي إكريك إيكال دوز إكس موان دو هي المعادلة الديكارتية للمماس دي في المعادلة الديكارتية للمماس للمنحنى سي في النقطة أ ذات الإحداثيات واحد زيرو. إذا السؤال 3 باء اللي هو إنشاء المنحنى. نحطو المعطيات كاملة ديالنا أمام العين ديالنا. عندنا سي دي إف يقبل مقارب عمودي على يمين هادو كامل نحطوهم امام العين ديالنا باش نتحكموا فيهم لا داعي نقدروا نديروهم غير في الوسط. على يمين زيرو. عندنا كذلك سي دي اف يقبل فرش الجامي. عندنا كذلك المنحنى مماس للمستقيم في النقطة أ ذات الإحداثيات واحد واحد. إذا غنطراسي الشكل ديالي بكل بساطة. إذا من بعد ما نشأت المعلم عندنا الدالة تزايدية. عندنا اف تزايدية من تزايدية على المجال اللي هو زيرو بليس لانفيني. إذا هذه جاوبنا عليها في السؤال ديال الرتبة واستنتجنا بلي الدالة اف هي دالة تزايدية من زيرو حتى البليس
لانفيني. كذلك عندنا المقارب اللي هو عمودي اللي هو على يمين زيرو، إذا يمر من هنا. هذا مقارب عمودي. ما معنى مقارب عمودي؟ يعني الدالة ما يمكنلهاش تقاطع. كذلك عندنا مماس على مستوى النقطة 1 0. إذا عندنا مماس نقدروا نرسموا حتى المعادلات ديال المستقيم. إذا المنحنى أو الشكل ديالي بصفة عامة غيكون جاي من بليس من مولد فني غادي حتى مماس في هذه النقطة هذه، وغيديرنا على شكل فرع شلجمي بهذا الشكل. هذا هو السي دي اف. إذا نعم الشكل ديالي جاي من مولد فيني مقارب للعادة للمستقيم الذي معادلته اكس كتساوي زيرو، يعني ما يقيسش هاد لاكس هذا اللي هو إكريك، وغيدوز مماس في النقطة ذات الإحداثيات 1 0، ثم غيديرنا على شكل فرع شلجمي نحو بليس لانفيني. إذا نمشيو للسؤال 4 ألف. تحقق أن اش دو اكس ماجيسكيل كتساوي اكس إلين دو اكس ناقص 1 هي الدالة الأصلية ل بتيت اش دو اكس كتساوي إلين دو اكس، بمعنى أن هذه هي الدالة الأصلية ديال هذه. إذا بكل بساطة باش نبينها يمكن لي ننطلق منها ونوصل لهنا باعتماد على علاقات الدالة الأصلية أو طرق كيفية إيجاد الدالة الأصلية، وكذلك يمكن لي ندير اشتقاق ديال هذه وغتخرج لي هي هذه وغتكون وبالتالي فإن الدالة الأصلية هي اش دو اكس ماجيسكيل. إذا ناخذ اش، لدينا اش دو اكس كتساوي اكس إلين دو اكس ناقص 1. إذا ندير الاشتقاق ديالها، كذلك الاشتقاق ديال هذا العدد أو هاد الدالة كاملة. إذا طلعتوا معايا هنا على شكل مكتوب على شكل جداء دالتين، دونك هذه هي الدالة اللي هي إي، وهذه كاملة هي دالة في. إذا غندير جداء دالتين الاشتقاق ديالهم، دونك اش بريم دو زيكس كتساوي اكس بريم جداء إلين دو اكس ناقص 1 زائد اكس إلين دو اكس ناقص 1 بريم اشتقاق. دونك اش بريم دو اكس تساوي الاشتقاق ديال اكس هي 1، دونك غتبقى لنا هنا إلين دو اكس ناقص 1 بكل بساطة زائد اكس عامل اشتقاق دو 1 0، اشتقاق ديال إلين دو اكس اللي هي 1 على اكس. إذا اش بريم دو اكس كتساوي إلين دو اكس ناقص 1 اختزل اكس مع اكس تبقى لنا هي زائد 1 تساوي إلين دو اكس. إذا اش بريم دو اكس كتساوي اش دو اكس، ومنه فإن اش دو اكس هي الدالة الأصلية لبتيت اش دو اكس. إذا من بعد ما بينا الدالة الأصلية بين أن السؤال المركب اللي معاه من واحد، يعني التكامل من 1 إلى الإكسبو ديال إلين دو إكس دي دو إكس كتساوي 1، يعني نبينو بلي التكامل ديال إلين دو إكس كتساوي لنا العدد 1. إذا حنا عندنا الدالة الأصلية نجيو هنا مباشرة غنكتبوها غنوضحوها أكثر. عندنا الدالة الأصلية ديال إلين دو إكس سبقنا وعرفناها، هي أولا هي اللي بينا في السؤال ديالنا. إذا الدالة الأصلية ديال إلين دو إكس ضعف معايا هنا، الدالة الأصلية
ديال إلين دو إكس هي إكس عامل ل إلين دو إكس ناقص واحد. إذا كنجي مباشرة من بعد ما كنكون حددت الدالة الأصلية وكنعوضها بالقيمة ديالها اللي هي إكس عامل إلين دو إكس ناقص واحد، من واحد لإكس بو. إذا من بعد ما كندير الدالة الأصلية كنكون بذلك بقات مسألة حساب فقط. إذا كنعوض أي إكس كنعوضها بالإكس بو هي الأولى، إلا جينا إكس بو عامل لإلين إكس بو ناقص واحد بالناقص، من بعد كنعوض بالعدد الثاني اللي هو واحد. إذا عتجيني هي واحد عامل للإلين ديال واحد ناقص العدد واحد. إذا كنعوض بالإكس بو في المرحلة الأولى بهذا العدد الأولي، من بعد كنعوض بالعدد الثاني. إذا تساوي إكس بو إلين ديال إكس بو بطبيعة الحال هي واحد، دونك غتبقى لنا هي إكس بو عامل واحد ناقص واحد. إذا هادي واحد هي واحد ناقص واحد ناقص جي ناقص واحد. إلين ديال واحد هي زيرو، إذا غتبقى لنا زيرو ناقص واحد، وهكذا إلا حسبنا جينا لنا زيرو. زيرو في عدد واحد ناقص واحد هي زيرو مضروبة في أو، بطبيعة الحال هي زيرو. واحد ناقص زيرو اللي هي ناقص واحد، وناقص واحد مضروبة في واحد اللي هي واحد. وبالتالي اللي نقول راني بينتها دابا من واحد لأو الانتيغرال ديال إلين دو إكس دي دو إكس كتساوي العدد واحد. إذن السؤال 4 باء باستعمال المكملة بالأجزاء بين أن الانتجرال أو التكامل من واحد لأو ديال إلين دو إكس الكل أو كاري دي دو إكس كتساوي إكس بو ناقص زوج. نحاول ناخد إي بخيم، هاد الترتيب ديما كنستعملو. إي بخيم اللي هي المشتقة، إذا هنا غيكون الأصل. ناخد في اللي هي الأصل، إذا هذه هي المشتقة. هنا عندنا دالة إلين دو إكس أو كاري، تقدر ندير هنا واحد. إذا واحد في إلين دو إكس أو كاري اللي هي إلين دو إكس أو كاري، إذا نحط واحد هنا الأصل ديالو هو إكس، يعني الدالة الأصلية ديال واحد إكس. في ناخدوها هي الإلين دو إكس أو كاري، إذا الاشتقاق ديالها هي زوج على إكس إلين دو إكس. إذا درت اشتقاق مباشر. من بعد كناخد هادي في هادي ناقص الانتيغرال ديال هادي في هادي. إذا تجيني تساوي هي إكس إلين دو إكس كاري من واحد لإكس بو ناقص الانتيغرال من واحد لإكس بو ديال إكس جداء زوج على إكس إلين دو إكس تساوي. إذا كنحاول نعوض لإكس بو هنا، ما كانت شي إكس كنعوضها بالإكس بو جداء الإلين ديال إكس بو أو كاري ناقص نعوض بواحد اللي هي واحد جداء الإلين ديال واحد أس اثنان ناقص الانتيغرال من واحد لأو. عندنا هنا غختزل إكس مع إكس، إذا غتبقى لي هاد الجوج يمكن لي نحتفظ به هنا، بقى لنا إلين دو إكس بطبيعة الحال دي دو إكس. مزيان. إذا هنا الإكس بو ديال الإلين بطبيعة الحال هو واحد أس اثنان اللي هي أو. عندنا هنا ناقص الإلين ديال واحد اللي هو زيرو مضروب، دونك هي زيرو ناقص زوج، وهذه سبق لنا وجدناها في السؤال اللي قبل اللي كتساوي لنا واحد. إذا قلنا هي أو ناقص زوج.
إذا السؤال ج، بين أن مساحة الحيز المحصور بين السي يعني المنحنى ومحور الأفاصيل والمستقيمين إكس كتساوي واحد و إكريك كتساوي إكسبو واحد هي 1/3 عامل إكسبو ديال 3 ناقص 6 إكسبو زائد 8 سنتيمتر مربع. إذا في هذه الحالة هذه شنو غناخدو؟ غناخدو المستقيمين المحصورة إكس كتساوي واحد و إكس كتساوي إذا ناخد هنا واحد. إذا الدالة يعني منحنى الدالة هو محور الأفاصيل، إذا هي الدالة اف دو إكس دي دو إكس. إذا هذه اش كتساوي؟ هي الإكسبون أو الانتيغرال عفوا من واحد لأو ديال، ونعوض الدالة بالقيمة ديالها العادية اللي هي إكس أس 2 ناقص واحد ناقص إلين دو إكس أو كاري بطبيعة الحال دي دو إكس. إذا دابا غنحاول نستعمل ما يسمى في التكامل الخطانية، نقدر نستعملها نقدر ما نستعملهاش، يعني نفرق هاد الأجزاء باش نقدر نتحكم في الحساب ديالهم بسهولة. إذا تساوي، نجي هنا نحاول نقسم هادي، نقدر ندير من واحد لإكس بون إكس كاري ناقص واحد ناقص هاد ناقص نخليها على برا من واحد لأو، هادي عندها اسم الخطانية أو ما يعرف باسم الخطانية. كنقسم الدالة ديالي بطبيعة الحال دي دو إكس دي دو إكس. نجي نحاول نلقى الدالة الأصلية ديال هاد العدد هذا اللي هو إكس كاري ناقص واحد، وبطبيعة الحال الدالة الأصلية ديالو هادو ديال التقنيات اللي كنستعمل ديال الدوال الأصلية. الدالة الأصلية ديال إكس كاري ناقص واحد اللي هي إكس أس 3 على 3 ناقص الدالة الأصلية ديال إكس اللي هي عفوا ديال واحد اللي هي إكس ناقص هادي إلين دو إكس أو كاري. سبق لي واستعملت الحساب ديالها في السؤال 4 باء باعتماد على المكاملة بالأجزاء، عطاتنا الإكس بون ناقص 2. إذا كمل الحساب ديالي هنا، تجينا هي إكس بون أس 3 على 3 ناقص الإكس بون، فتح القوس ديالي من جديد نغلق قوس هنا، نعوض دابا بواحد، دونك هي واحد على 3 لأن واحد أس 3 اللي هي 3 ناقص واحد ناقص أ زائد زوج، يعني كندخل ناقص على الأطراف بزوج. إذا جينا بكل بساطة هي أ على أس 3 على 3 ناقص أ ناقص واحد على 3. إلا حسبنا هاد العدد هذا غتجينا هي ناقص جوج على 3، إذا مع الناقص غتولي هي زائد 2 على 3 ناقص أ زائد 2. إذا دابا يمكننا نستعملو الحساب ديالنا عادي. إذا واحد المقامات تساوي المقام واحد هنا بطبيعة الحال هو 3، إذا إكس بو أس 3 ناقص هنا وهادي تجيني هي ناقص جوج ناقص جوج، نقدر نزيد هاد السطر هنا باش تكون باينة أكتر، 3 ناقص جوج إكس بو زائد جوج على 3 زائد 2. إذا ناقص 6 أ زائد 2 زائد 6، يعني المقام واحد دابا نقدر هاد واحد على 3 نعمل بها هنا، إذا غتبقى لنا هي أ أس 3 ناقص 6 أ وجوج زائد 3 اللي هي 8، وبطبيعة الحال سنتيمتر مربع لأن هي وحدة القياس، وعندنا في المعلم كل واحد كيعطيني 1 سنتيمتر.